مي يا مي هاتي لي كوبايه ميه مكبره من فضلك. بقولك مشبرة. انا عايزه اتطلق. انا عايزه اتطلق. حاضر. ايه حاضر بقى دي ان شاء الله؟ حاضر يعني هطلقك، كلامي مفهوم وواضح يعني. ومش عايز تعرف انا عايزه اتطلق ليه؟ واعرف ليه؟ اكيد عندك اسبابك المنطقية يعني اللي تخليكي تطلبي الطلاق. انتي مش صغيرة وعارفة مصلحتك. لا يا حبيبي انا صغيره وصغيره ونص كمان، الدور اللي بقى عليك انت اتكلم عن نفسك. خلاص اكيد انتي صغيرة وعارفة مصلحتك. صغيره في السن لكن كبيره لو فاهمه كويس قوي وانت عارف. اكيد طبعا يا حبيبتي. هتطلقني امتى بقى؟ ان شاء الله اول ما ارجع من الشغل على طول. وهنعمل ايه في العيال؟ زي ما انتي عايزة. لا مش زي ما انا عايزه، زي ما قانون الاسره بيقول، هاخد العيال ويفضلوا معايا لحد ما يكملوا 18 سنه. حاضر يا حبيبتي، ولو عايزاهم على طول خديهم براحتك. طبعا، ما انت عايز العيال يفضلوا معايا وانت تدور بقى وتتجوز وتتصرمح وتسيبني انا اشيل الهم لوحدي. خلاص بلاش، هاخدهم اربيهم وتصرمحي انتي وتجوزي. لا يا حبيبي الصرمحه دي ليها ناسها ومش هتلوي دراعي بالعيال وهاخدهم غصب عنك. حاضر من غير غصب ولا حاجة، خديهم. حاضر. وهاخد الشقه زي ما القانون بيقول. وماله، اعتبريها بتاعتك. طبعا ما انت هتسيبها لي خربانه وتروح تجيب لنفسك شقه جديده، ما انا اصلا وعيالك مش مهمين عندك. لا اوعي تقولي كده، مهمين طبعا جدا. وهدخل عيال مدارس انترناشونال وانت هتدفع مصاريفها. اساسي. تصدقي فكرة حلوة يا مي. وهاخد العربيه. تحت امرك، اعتبريها بتاعتك. هي بتاعتك. تقدر تقولي بقى هتقعد فين بعد الطلاق؟ هتصرف، ما تشغليش بالك انت يعني. واشغل بالي ليه؟ ما انت هتسيبني مع كوكا مع العيال وتروح انت تروق دماغك بقى في اي حته. ربنا يسهل، ربنا يسهل يا مي. طب ايه رايك بقى ان احنا هنتطلق وهتقعد معانا؟ اصل انا مش هشيل الطين ده كله لوحدي. حاضر. ايه ده انت رايح فين وسايبني وانا قاعده كده بتكلم؟ داخل الاوضه. اعمل حسابك انت لو عملت في نفسك حاجه انا ما عنديش استعداد اكون ارمله وكل الناس رايحه جايه تجيب في سيرتي. طب ولما اعمل حاجه في نفسي، الكيكه الحلوه دي مين اللي ياكلها؟ ايه ده بجد عجبتك؟ امال ليه انا حاساها هبطانه شويه ناشفه ما فيهاش، مش حاساها عجباني. لا ما تقوليش كده، دي جميله بجد جدا. طب بص بقى، انا هخش اعمل لك كوبايه قهوه تعدل لك مزاجك. موافق. تصدقوا اني اكتشفت ان الحياة اسهل وابسط من المشاكل والخناقات، وان الدنيا هتبقى حلوة يوم ما نقرر نخليها حلوة. عدي وفوت وطنش على قد ما تقدر. الدنيا ماهيش مستاهلة على فكرة، وبالكلمة الحلوة وبالحنية هتاخد عين اللي قدامك. حبوا بعض وحبوا تفاصيل بعض، خناقكم وعتابكم ومشاكلكم، وتمسكوا ببعض على قد ما تقدروا، لأن لسه المشوار طويل، والعاقل اللي هيعرف يعدي.